Good morning. ها ما في حدا؟ ساعة الواحد بيحكي عن ترويقة بالعالم بأوروبا أو بأمريكا بيقول donuts، waffle، pancake، eggs، hash browns. Okay، بس في شيء أكثر بكثير من هيك. طلع على الكتب العالمية وبنشوف a stack of pancakes، waffles مع maple syrup على الوجه. بس في أكثر بكثير من هيك. في ترويقة بالعالم صحية كلها غذاء وكلها فيتامينات. ايه في. ومن هون اجت الفكرة، من محل ما تاسس العالم، من ال Levant، من السعودية، من مصر، من المغرب، من سوريا، من لبنان، من فلسطين ومن الاردن، من هيدي المنطقة اللي بتاكل اكل غير شكل. من هون اجت الفكرة Mission فول. انتم كنتوا عارفين انه الفول هو من اساس الاكل ومن اول الاكل بالعالم، مذكور انه بيتاكل من اكثر من 6000 او 7000 سنة. رح نرجع على اساس الفول، مين اخترع الفول؟ مين بيعمله؟ كيف؟ اي لون؟ وين بينزرع؟ كيف بينطبخ؟ باي شوارع؟ كيف كل شعب بحبه؟ كيف كل حضارة بتحبه؟ Mission فول رح ترجع على الاساس لتفرجيكم اهم ترويقه بالعالم. All day breakfast، الترويقه بتبلش من على بكره بتخلص العشية، شيء اليوم بيحكوا عنه ال vegan، بس هو بكل حياته كله غذاء، كله بروتينات، فيكم تاكلوه وما تاكلوا لحمه، هو فيكون كل شيء. الفول الاساس، محل ما بتبلش القصص، محل ما واحد ساعة بيسافر على هيدي المنطقة بيقعد مع الفوال، بيسمع صوتها كيلي، بيشوفه وبيخبره انه بينطبخ اكثر من 16 ساعة. Mission فول رح ترجع على الاساس. Let's go on a tour. Mission فول، Mission فول هي برم، هي سفر، هي اكثر من شهر اكل فول. رح نبرم على لبنان، على الاردن، على مصر وعلى السعودية. شهر 4 جمع. Mission فول بتبلش هلا.